صباح الخير الحباب، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم عندنا نديرو دولمة فلفل محشيه بالروز. نحكمو الفلفل تاعنا نديروه يتقلى، ونديرو واحد الكاس ونص تاع الروز على حساب الكمية تاع الفلفل اللي ديري، نديروه يغلي. دوك نقلي الفلفل ومن بعد نولي ليكم. هنا حكمنا زوج حبات طماطم رحيناها باش نديرو la sauce، ونحبو نديرو واحد سنة الثوم. ودوك كي تقلي الفلفل، الزيت تاع الفلفل ندير فيها باش تجي تعطي البنه تاع الفلفل la sauce هكذايا. دوك ندوزنها. ندير شوية زيت تاع الفلفل، بسم الله. ندير صوص بنينه ونديرها فلفل كحل. ونديرها شوية فلفله. وندير لها الملح ونديرها فوق النار. ونديرها فوق النار طيب، ونروحو نشوفو الرز تاعنا. دوك نحكمو البصله نقطعوها رقيقه، نديروها في المقله فيها الزيت، نديرو البصله نديروها فوق النار شوية، ونديرو الرز تاعنا عليها، ونحكمو نديرو فلفل كحل شوية كركم، واش ما نديروش نقص الرز غير بالملح، ونطيبها مليح، ومن بعد نعمروها الفلفل تاعنا. ها الرز تاعي بعد ما طاب، و la sauce tomate تاعي بعد ما طابت، شوفوا ما زدتلاش كاع الماء، غير الطوماط كيفشتها ودوزنتها خليتها خثارت، شربت الطوماط la sauce تاعها وطفيت لها. دوك نقشرو الفلفل ونجي نعمروه. بعد ما نقيت الفلفل تاعي نحكمو نجي نعمروه. اشنو هي؟ عمروها بالعقل. بسم الله، بالسياسة برك. وتقدري تواسي تعمليه خضر، بصح كي تعودي تقليه يشيبك ولا يخرج لك من داخل الفلفل. من الاحسن هكا تقليه، ممكن تعملي تسيسي غير بالعقل. طبية بالعقل، شديها حكميها بين يديك باش ما تقطعلكش الفلفله. تجي شحال تجي بنينه. باش غنديرلكم ب viande hachée ان شاء الله. هذا ما فيه دجاج، ما فيه لحم، ما فيه. ريحتو هتشهي الروز. هكذا حتى نكمل كاع. ودوك نحكمو ال moule تاع الكوشة، نديرو فيه شوية تاع la sauce tomate. بسم الله. هكايا بسم الله. نحكمو الفلفل تاعنا هكايا. نزيدو من هنايا، نزيدو هكذا، نزيدو هكذايا، نحط لاصوص قادت، نقلبوها فوق منها هكذايا. نحكمو نكرفجو عليها شوية فرماج، هكذايا. ودوك نديرها في الكوشة طيب، كي طيب نولي ليكم. هاي الدولمه تاعي بعد ما طابت، شوفوا كيش جات تغزل. شوفوا جات تغزل، جات حميمه راه ورد. شوفوا المرقه تاعها، شوفوا فرماج دار، شوفوا هاي، شوفوا كيش خرجت تشهي. شوفوا مريقه خويثره، وندخل قاعد الروز لداخل حاكم روحو مليح. شوفوا شهيتكم خرجنا الحباب، ما تنساوش ديروا les j'aime، abonner، commentaire شباب. بسلامه الحباب.